ما عبالكن تاخدوا سيارة وتعلقوا بعجقة السير، سيارتكن معطلة أو ما عندكن سيارة، صار فيكن تعتمدوا لوب اللي هي سكوتر على البطارية بتشاركها كل أفراد المجتمع للتنقل ببيروت. ما بدها إلا دفتر سواقة إن كان موتو أو سيارة، بتنزلوا ال app على smartphone وبتصيروا عم تتنقلوا على Loop scooters لتوصلوا على الوقت على اجتماعات الشغل، لتروحوا على الجامعة، حتى فيكن تتغدوا برا على lunch break. كله هيدا بأربع خطوات بسيطة من بعد ما تكونوا نزلتوا ال app. 1. Book a scooter. 2. Unlock it. 3. Go for a ride. 4. Park it. وكمان بلا لبكة المفتاح، لأنه لوب بتعتمد تكنولوجيا متقدمة وبتتميز بكونها صديقة كتير للبيئة. على فكرة التسعيرة بالكيلومتر. Loop scooter sharing service، استعملوا لوب وتحكموا بوقتكم. On your time, share your ride.